How are you, Ronnie? How are you, Tata? Really, I love you. Oh, I love you too. حبيبي. لا ماي. There's no one else I would drive 3 hours stuck in traffic for other than my grandmother. I like Taita to call me Laila. Taita. Tata's easier. Yeah. I like. I cannot call you Afif. يعني عفاف. You can say عفو. It's much better. Okay, عفو. لكتر خير الله يا عمو يا جدو يا تيتا. يا جدو. هلا هوني. وين هيدا الكرسي؟ هيتو يا الله. خي إذا منك جعانة أنا I'm okay. لا بدنا بس ناكل. إذا أنت جعانة باكل معك. لا بدك تاكل. أنا بدي لك لأن إذا منك جعانة I'm okay لأن تغديت متأخر كتير. شو أكل؟ طاووق دجاج وبطاطا وحمص. بالشارع برا يعني. بمطعم. بمطعم. إذا منك جعانة كتير don't worry أنا I'm good. لا بدي اكل. بدك تاكلي. ساعة 7:30. طيب نطلب؟ ايه. واكل كثير عملته طيب بتحبه. بيتنا؟ في من هونيك وفي من عندي من عند عفاف. هون في اكل. منيح في اكل. جبنة. خلص كتير منيح. اوكي جبنا كل الاكل. خلص سوبر. هاي مطعم عفاف. لك يا اهلا. والله من يعني لو نجموا لي قالوا لي بده يجي لعندك شاب تتعشي انت وياه بقول هيدا الشيء فيني بالمنام. بس ثلاثة؟ بس alright. يسلموا. واو. تعرف بالمنام هلا اما ما تحكيني ولا احذري من عندي ما بتصدق. I know. ما شفت لامك لسه؟ بكرة دارة؟ بكرة دورة. دورك اليوم دورة بكرة. كل واحد دوره. واحد عنده يوم. إلا شو بدك تاكل؟ بتحب أكل؟ تعمل لك. It's good. Yeah. هدول شو يسووا؟ والله يا تيتا شكرا كتير. أنا مبسوط هلا. حبيته؟ كتير. إيه الحمد لله. إجا هذا اليوم لعندي زبونات المطعم عفاف. اليوم ما تليفونات بس لا برد. كان برد وطقس مشمسة ومعبأ. بقعد هون بفتح تلفزيون بس ما شو في أخبار. بس الحلو فيه بيعملوا الكاري مي ولا بقلبوا شوية بازل شوية جزر. هلا صراحة خليت أعملك كباية رد بغلك إياها. وهدول طلعت من تبر سميكي. لا بتاخدهم عشية بتعشيهم. نو. ليه نو؟ والله ياما محمليني أهلي. لأن مطعم عفاف فرع واحد بدون دليفري. أنا انبسطت كتير هلا. أنا بعرف أطبخ الحمد لله. وغير هيك يا تيتا. ليه؟ الساعة 2 هلا نام هوني. نو روح هلا بالليل
عندي بكرة الصبح الشغل. روح بكير. ما بوصل عشقة. It's okay. طيب تشرك أفندي. No, thank you. ولا شيء I'm أبدا. perfect. شباب. Perfect. It's صحة so good. صحة هلا في مشوار على الحمام. فوت أكيد. هي ضروري. مشان حتى نوصل على بيروت بدون مش خطر. تعرف زمان على فكرة كنا نروح بالسيارة الطريقة القديمة طويلة ورفيعة. ما في مرة إلا عند التنين طلعت بقى وعم شيخ على الحيط أبدا. ينزل من السيارة الشوفير واقف سيارة ينزلوا كلهم يشوفوا هلا ما بقى في منه هيدا. صار في اوتوستراد. ما بعرف. شوف حدا على الطريق اكيد حتى مش على الطريق انه في ناس بيشيخوا وين ما بدهم. عارفين يعني. دخلك الحريري وينه بنو بيروت. ما بعرف. انت مالك مرافق والله. انا سياسي ما بحبها اسمعها بس ما بحبها انه هذا اول سيدة مشان هيدا بحبها بس نوع من بس ما تعرف اي شيء. اللي هلا انت المدة كلياتها بنيويورك شغل ولا مشوار؟ شغل. بلشت انا برنامج على الانترنت مثل راديو بس الراديو مش للراديو القديم. الراديو للإنترنت. قصص على تاريخ لبنان. هو تاريخ لبنان عجيب غريب يعني. ما هيك؟ كل واحد بيحكي بالطريقة اللي بده إياها. 100%. What do you feel inside when you're seeing the news now? يعني we have trouble in Tripoli. All the doors closed. Nobody walk. Here we have many شو بيقولوا حدا Parties. two. So I don't like them. You don't like them? Yeah. And we are waiting what's going to happen to us. Did you see the demonstration in Sehet Noor on TV? Yeah. You saw it? I saw. Did you feel good when you saw this demonstration? يعني I like it and I don't. I like to ask the government what we have, tell what you want from the government. But our government, they don't listen to them. So it's good and bad when you see this image. Yeah, I don't like now the kind of the government, how they treat us. They are as if nothing happened here. We are killing each other, and our government will not يعني شو بيقولوا don't listen to us. Yeah. What we want. Yeah. So we are waiting, sitting home. Yeah. No work, no school. We are in a miserable way. Do you think back in time, when you were younger in Tripoli, do you look back and feel today that maybe you can make Tripoli the way you remember it again? Or is it too late that Tripoli is in such a difficult situation that it cannot be improved? No, before Tripoli was better than now. Yeah. If you could change Tripoli, what would you want for Tripoli today? Really, Yeah. I don't like
شو بيقولوا سياسة. Politics. I don't like it Mm. and I don't care about it. Yeah. I see the television, Yeah. the stories هيدا and I don't listen to the news. Oh, so in general, In general I don't don't like care. what Yeah. I am. yeah. وأنا كتير هلا بهالأيام كتير متضايقة، مسكرين الطرقات. ليه؟ ليه؟ أي. لأنه بدهم ينزلوا الحكومة، شو ينزلوا يعملوا لها الحكومة. أي. بدهم مصاري لأنه عاملين لنا تاكس كتير على كل شيء. وهون نحن ما بدنا توريتش ميدل. خلاص بدي بس ليه منك مرتاحة؟ بس ليه منك مرتاحة؟ لأن ناطرة لأني ناطرة شو بده يصير هلا. منك مرتاحة لأن مسكرين الطرقات وكل شيء مسكر أوكي. ما بقدر أشوف بنتي ولا بتقدر بنتي تجي لعندي ولا بقدر أنا أروح لعندها ومسكرين الطرقات. يعني إن بحرب نحن هلا بحرب. أنت بتقولي إنه هي في شيء أحسن بالمستقبل هون، مش بس بطرابلس بلبنان. مستقبل بطرابلس إنه let's say the protests now, do you think بيوصلوا لمحل تاني؟ إن شاء الله. بس أنت بالنسبة لك شو في؟ هلا أنا هلا لأنه ما كنت عم بشتغل بالبيت. بس يلي كانوا عم يشتغلوا لا عم يعطوهم الأوفر تايم تبعهم ولا عم يزيدوا لهم المعاشات تبعهم ولا التقاعد عم يعطوهم وما في إلا هن لحاله، وكل واحد صار ملياردير مش مليونير. والشعب بطرابلس نفسها مش بلبنان، قصدك بطرابلس؟ من طرابلس ومن بيروت هدول اللي لبنان يعني. بقى هل يلي كانوا الميدل صاروا البور الفارة هن. وهي لك مش منيح أكيد إنه صار الوسط راح. وقت كتير. قلت لك إن ميدل. No, you're right. Yeah. يعني هلا ما بيهمني السياسة ولا بيهمني هني، بس بيهمني إنه الشعب صار فقير بده ياكل، وانتو يا كبار عم تاخدوا الأموال المصاري اللي بتجيهم من برا وهي تشتروا حتى طيارة. فيك تخيلي إنه في بلد هيك مثل لبنان رئيس الجمهورية منه مسيحي مثلا، بتكوني مرتاحة؟ No. I don't care. You don't care. No. So ما فرقاني معك لو سني شيعة مسيحي. No. وليه ما فرقاني معك؟ لأن في ناس هون على طول بيشد. لا because عندي كتير رفقة Christian. كتير all my friends most of them Christians. Christian. No, I don't care about that. I like the good people. ما كان يكون. بس دعون لبنان. ليه بتقولي دعون لبنان؟ لأنه ما كان هيك. لبنان لما كنت أنا وزوجي نجي من بيروت سهرانين وساعة 3 الصبح نجي نلاقي ما حدا على الطريق بحكينا، ما حدا على الطريق بزعجنا، وننزل من السيارة نطلع نتروق بمطعم جنبنا هونيك، نسوان ورجال لابسين ومرتبين، ما حدا بيقلنا شو عم تعملوا. قصدك هلا بالخمسينات ستينات ولا؟ بالستينات. بالستينات اوكي. بس هلا الساعة 8 إذا ندق الباب خير إن شاء الله. مين إجا؟ يعني ما في عنا هون أبدا بيس أبدا هلا. بالنسبة لك ما في؟ لا لإلي ولا لغيري يعني. دائما. هاي الفترة قبل الحرب ولا مع الحرب؟ لا من
بعد الحرب. ايه لمن اجوا الفلسطينية وبعدين اجوا السوريين ونحن الزعران تبعينا وهون بياخدوا المصريات هن وطلعوا. هلا في عنا شو بدي لك، بالاول في الفقر الوسط، مم. هلا لا، هلا هذا الوسط ما بقى فيه، يعني نحن أيه. منا نحن بقى مم. في هالسروقين الكبار وفي هالفقراء المعترين. ما كان في شيء هيك لما كنت صغير، لما كنت لا ما كان يهمني هالطريقة هيديك أيه. الطريقة. ما كنت فكر انه هذا غني هذا فقير. المهم عم بشتري تياب وعندي ولادي درستهم علمتهم سافروا سافرت. هذا يعني منا حزبيين، ايه. يعني أبي منو داخل بحزب، زوجي منو داخل بحزب، بنحكي سياسة ايه بس منا حزبية. هلا مثل الريفي حزب، المياطي حزب، كرامة حزب، نحن لا، نحن الشعب، بس شعب كان عايش مرتب وهن هيدي الطبقة الوسطى. أنا ما بحب السياسة أبدا. I don't like it. لأنه عم أشوف لا عم يسمعوا مني ولا عم يسمعوا منا ولا عم يسمعوا، عم يعملوا يلي براسهم يلي بدهم إياه. هلا عم يطلع ناس يعني ما بعرف إذا هيك السياسة لازم تكون. ما بقبل إلا أنا بدي إجي وزير. بالأول لا عينوهم تعيين. هلا شو بده هذا وزير، هذا بده وزير، هلا عم يتخانقوا بدهم. طلع الحريري اللي عنده لهيدا رئيس الجمهورية هو والحريري انهم يعملوا هيدول الأربعة شو بسموها الأربعة. 4 حكومة من 4 هيدول. إسا ما كمل حريري بدي يقول مين أو ميرة قالوا بس باسيل قالوا لا ما بيقدر باسيل لأنه لك صيته بهدلة. سألها شو عم يحكوا عليه وشو حبي الله قليل الغنية تبقته. فيك تغني اللي غنية؟ شو اللي فيك غنية؟ ايه شو هي؟ يلا لا انت تيتا منك انت. بني عما لا قالت لي هيلا هوب وبعدين اسمه. بس انت تابع كتير على السياسة وعم بنفس الوقت بتكرهي السياسة. ايه ما بحبها. بس بتعرفي اشياء انه عم تحضري الاخبار وعم بتشوفي كل يوم. ايه عم بسمع هذا بس انه يا لطيف ابني ما طلع نائب، اخي ما طلع وزير، لا اخر همي هيدا. منا من هالنوع يعني داخليتنا وهي. بس اني والله صاحبتي بحبها كتير طلع ابنها وانا كمان اشتغلت له. هلا لما بدك تنتخب ناس بتحبهم يطلعوا ننبسط لهم. يلي قبل بيطلعوا قبل ما يطلعوا بدنا نعمل هيك وبدنا نعمل هيك وبدنا نعمل هيك، هن بيطلعوا بيسكروا الباب، اذا انضق الباب هو قال له منو هون نايم. يعني الزعمة تبعينا مفشكلين. بس ما كانوا مفشكلين قبل كمان؟ لا والله. مين رياض الصلاح انت عندك برسبكتيف لكن واسع كتير. لان رياض الصلاح عم نحكي اخر اربعينات واول عم نحكي دغري بعد استقلال لبنان. رياض صلح لك كان زلمه كان لا لمن انا وعيت على الدنيا بالاول شو بعرفني مين هو رياض صلاح ولا بالتاريخ تبعنا بلبنان. يعني كان عندك رياض الصلاح، عندك عبد الحميد كرامة، عندك مين كان يبقى كلهم شخصيات. بشار الخوري كلهم شخصيات وكلهم يعني مهذبين. الزعران تبعينهم مهذبين. لمن اجت الفرنساوية واخدتهم ويلي نام بلا بيجاما ويلي نام قضوا ايام. بس رجعوا دلوا كامشين البلد، ما رجعوا عملوا زعران هدول الفرنساوية ولا عملوا
عملوا لنا رئيس جمهورية، رئيس وزارة، بلد، كلها شخصيات يعني. كانت سوريا عم يتقتلوا مشان رئيس الجمهورية قبل على القوتلي يعني. هيدا أنا بعرفها من بعدين ما أني عايشتها. وعم يتقتلوا وما بعرف وين، مصر مدري شو صار وبالعراق، ونحن بألف خير من الله. هلا ليش هيك صار فينا؟ بعرف. آخر مرة على أيام أول تاريخ لبنان رياض صلاح وبشار خوري بالخمسينات لما هو 6 سنين مع فؤاد شهاب، لقلك كان شي منيح للبنان ولا مش منيح؟ لا كان منيح فؤاد شهاب؟ طب انا لاني ماني انا سياسي يعني، ماني داخل بالسياسه، بس شخصيات ما بتستحي منهم، مهذبين. كنت خايفة شي من الجيش أو من المخابرات على أيام فؤاد شهاب؟ ما كنت أفهم في هذا. بس المخابرات. لو كنت عمرك مثلا 20 سنة أو أكتر، كنت حوالي شي 30 سنة. ايه بس ما يعني يهمني، عم أقول لك شو دارج. يقولوا بيروت بباريس، هي باريس اللي بينزل تاب بباريس بتنزل ببيروت. بيروحوا على باريس مثل حكيت كأنك رايح أنت على يعني عايشين حياة كتير مرتاحة ومبسوطة لحد ما طلعوا هالهذا. وبعدين صار هالحروبات وهيدا قليل. شو قتلوا عالم قليلة. الزغرتاوية ما قصروا، والهدولي ما قصروا، واللي نحن الإسلام أكلناها وقتها، وقت جعجع وهدول كلهم أيام الحرب. بس لا بالأول والله لبنان بجنة، بيعانوا والله. حتى البيوت أحلى من هلا. البيوت قصدك؟ كان يبقى البرج yeah. شو بيتون، بتفوت على ساحة كبيرة بالنص في بركة وكلها مدري هون سينما مدري شو، هون الملهى مدري شو، هون المحل الفلاني، هون السفارة الفلانية، كلها من أحسن شيء. قصدك البرج تبع بيروت، ساحة شهداء. بالبرج تبع بيروت. وبعدين من هالطريقة هيدي بتطلع على الأشرفية مدري شو. من هالطلع ما في هالأوتوستراد، لا بس طلع مرتبة. سوق الطويلة عرضه قد هاي على مرتين، كل شي فيه بالعالم موجود بقلبه، والعالم عم تشتري. الليرة تبعتنا كان لها قيمة. هلا فزعانين قال ما يفتحوا البنوك ما بيعود الليرة اللبنانية لها قيمة أبدا. مزبوط. يعني الشعب يلي هلا قايم أغنياء قاعدين لحالهم، يعني معهم مصاري كلهم قاعدين وساكتين. أنت بتقولي هاي الثورة ضد النظام ولا هاي وجع قلب والناس مضايقين لأن ما في مصاري بلبنان؟ لا في مصاري بس مع فئة لك مليونيرية صاروا وكلياتهم شحاضين لما فاتوا على الهيدي. في مصاري بس المصاري مسروق. مصاري عندهم ومهربين أموالهم كلها بالبرا، وهالشعب الفقير عم يحطوا عليه شو اسمه تاكس، وعم ياخدوا لك الخبز كان 5 رغفة بدهم يعملوا 4 رغفة. هيدا الغلط يعني. بس مشان حرب كل البلاد العالم بتصير حرب، بس حرب عن شو هلا؟ نحن بدنا ننزل الحكومة، بدنا نسقط الحكومة، كلهم ينزلوا يقلبوا الانتخابات. ما رح يعطونا هالشي كله، ما رح يعطوا. هلا شو بعدين بيعملوا ما بعرف. تتخيلي بيرجع شي مثل الحرب هون ولا خلصنا من الحرب وهلا صرنا بشي؟ هلا ما بفتكر حرب.
الحمد لله الحمد لله ما في سلاح، ما في سلاح أبدا، والجيش كتير كتير مهذب، كتير مهذب. بشوف هيك نتفة بيصير بيقرب عليهم، حتى إذا صحيح بدهم يسقطوا الحكومة رح يطلع بإيدهم، إذا بدهم ينزلوا هدول اللي طلعوا نواب يعملوا نيابة جديدة ما بفتكر. You ask me the last days I passed before Anna. Yeah. I live in good family. Nothing like now. Who have a good mother and good father. And I get married to a handsome man working the IPC. So my friend are all good friend. But now I can't have a good friend like before. Now you can't. No. Because everyone go in another way. يعني myself, I don't like that. Once we go to school, it was closed. Yeah. We are happy. Why? Because Palestinian coming. And there's no school. And we are in war. We should help them. Anna, my friend, will go putting sack in Yeah. هون شو هذا؟ Yeah, on your shoulder. shoulder and go through street اسمه تل. Yeah. Then and Next to where the protests are. if you ask me why you are doing, I don't know where is Palestine because I was small. Yeah. But Palestinian after they come here, they help them, they give them not money, لا حرامات covered blankets and yeah. covered, and we help them like that. Not more. So you helped them with your physically. You gave them بس أنا يعني my friend we don't know where is Palestine because Zahar كنا too small. Sure. I like to go بعيد يعني far away. Thinking about my school and what we were كتير يعني too much. I was يعني I like my school, American school, and have a very nice time there. What do you want for Tripoli today? I will be happy when my parents are in good health and we are not need anything because I am now an old woman waiting to God help me. Bye. يلا بقى كتير I think you can أنا بتابعهم كلهم. لك حبيب قلبي تقبض مرايتك. لك والله العظيم بتمنى تكون هون قريب علي كل يوم. لو كنت عايش بطرابلس كنت امرق كل يوم. هلا لما بتكون عايش بطرابلس عندك بيتك، لا ما هيك
عندك حياتك، عندك هيك بعزمك مرة بالجمعة، بعزمك كل يوم، بس لو تكون يعني موظف هون وعائلتك ببيروت ما كنت بخليك تاكل اللي عندي. بس ما زبطت. ما زبطت. Yeah. يلا It's okay. كله اوكي. Look, كله okay. اخر شي واحد عم يحكي وصاحبه Yeah. ايش ما قال له؟ قال له اوكي اوكي، لما تكتري كتير انا ما فيني اكل كتير يا حبيبي. هلا انا بدكم لحالي. Yeah, you're okay. اترك. طيب خلاص. Yeah. في واحد. قعدوا وياه وعم يحكي شو يقول له؟ اوكي اوكي. Okay. يقول له مثلا هيك اوكي بدي اقول له اكل سمه. ايه. لك اوكي. Okay. الكيو بتعرفوا شو الكيو؟ مثل حكيت الكيو. هذا عملونا على التلفزيون حطوه. هلا انا مش بدي اكل، بعرفش. بشرفك. كتير طيب يا تيتا. لك يا صحة وعافية تقبلني وقتك.